وبكده ندخل على عيد الربيع واحنا عاملين شوية قرص فلاحي تستاهل بقكم. خطيرة بجد وطعمها تحفة. وطبعا عملنا خلية النحل دي مع بعض قبل كده، شوفوا الوصفة على اليوتيوب او الفيس هتعجبكم جدا. يلا بقى نشوف طريقة القرص الهشة الجميلة دي اللي تنفع في الفطار، ناكلها كده مع شوية البيض الملون الخطير ده. شايفين الجمال؟ بجد الأولاد هيفرحوا بيها جدا. اعملها لهم كده وفرحيهم، هيعجبهم قوي الطريقة دي. شايفين؟ حلوة قوي. يلا بينا نشوف الطريقة. بس لو أول مرة تشوفوني، أنا هند سليم، ما تنسونيش في اللايك والاشتراك وشير كتير عشان الكل يستفاد. نقول بسم الله. هنجيب بقى الحاجة اللي احنا هنعجن فيها، سواء فخار سواء طبق سواء بولة، اللي يريحكم. هحط هنا 2 كيلو من الدقيق بالشكل ده. وعندي بقى اللي هيديها طعم كده وريحة حلوة قوي، شوية كده ينسون، معلقتين ينسون كده. افركيهم كويس قوي في ايدك بالشكل ده، وهتضيفيهم بقى على الدقيق. شوية ملح صغيرين ومعلقتين كبار من الخميرة. نقلبها بقى كويس قوي. وهضيف هنا كوباية من السمنة وكوباية من الزيت، طبعا هتكون دافية شوية. هبتدي اقلب بس كده الدقيق بالسمنة والزيت كده بالشكل ده. وزي ما بنعمل كده في الكحك هنبس كويس قوي الدقيق مع السمنة بالشكل الجميل ده. وده بقى اللي بيخلي القرص هشة وطرية زي ما انتوا شفتوها كده. عندي بقى كوباية من الزبادي او كوباية من الحليب الرايب بالشكل ده. انا بحب ابسها كده، بطلعها من اللبن وابسها كده مع السمنة والزيت. المية بقى بتاعت الحليب الرايب اللي احنا طلعناها منها، انا حطيت لتر. استخدمت لتر كامل من الحليب. خدت المية بتاعته ودفيتها كده تدفية بسيطة عشان تشغل معايا الخميرة. وابتديت ان انا اضيف كوباية كوباية بالشكل ده. طبعا كل واحد على حسب الدقيق بتاعه بيشرب قد ايه، فانت هتضيفي كده كوباية كوباية لحد ما العجينة عندك تتلم بالشكل اللي انتوا هتشوفوه ده. ما تحطيش السوائل كلها مرة واحدة، لان بعد كده المقدار عندك هيزيد قوي، وممكن ان انتي ما تعرفيش تجمعي العجينة وما تطلعش بالطعم اللي انتي عايزاه. فكل واحدة كده تحط الكوباية بشويش ونعجن بقى. اهم حاجة العجن، نعجن كويس جدا لحد كده ما العجينة تتلم معايا، وما يبقاش فيه اي قطعة عجين كده في الفخار اللي احنا بنعجن فيه او في الطبق اللي احنا بنعجن فيه بالشكل ده. وكل ما هتعجني اكتر كل ما القرص كده هتطلع معاكي هشة وجميلة زي ما انتوا شفتوها. نبتدي بقى كده نلمها. وهنا بقى هغطيها، وهحط كمان استرتش كمان عشان يشيل عنها الهوا ويخلي الخميرة كده تخمر معايا. شايفين كده؟ اللهم بارك، العجينة طلعت معايا تحفة بالشكل ده وخمرت كويس جدا، طرية وهشة، والريحة بقى وهي كده رهيبة. لميت بقى العجينة كويس قوي، وبعد كده هنزلها على الرخامة، وابتدي بقى طبعا اقسمها اجزاء زي ما تحبوا. انا هنا قسمتها على 4 اجزاء، وكل جزء هشتغل فيه واقطعه للقرصة المناسبة. هلم قطعة قطعة كده واركنها ترتاح شوية عقبال ما اقطع القرص بتاعتي. ناخد بقى اخر قطعة وابتدي ان انا اشتغل فيها. هعملها كده على هيئة اسطوانة. شايفين العجينة ما شاء الله، يعني طرية وحلوة قوي. كل ما تخمر معاكي احسن، كل ما هتديكي نتيجة احلى واحلى. هنا قطعت كده على حسب القرصة اللي انتوا عايزينها، ممكن تصغروا عن اللي انا عاملاها كمان. وهنا هحط بقى في الصاج، حاولي ان انتي بعديها عن بعضها شوية. تمام كده، لان احنا بعد كده هنفردها بايدينا، وهنسيبها كمان تخمر نص ساعة كمان. كده خلصنا الكمية كلها. هبتدي بقى نعمل بكف ايدي كده، يعني مش لازم بطراطيف صوابعك، لا بكف الايد هتطلع معاكي. وطبعا كل ما انتي تفردي طبعا القرص بتتفرد معاكي، ومش هتديكي برضو السماكة اللي انتي عايزاها. فالوسط حلو،
يعني خليها وسط كده، ما تخلوهاش ان هي لا رفيعة قوي ولا تخينة قوي. وبكف الايد كده اضغطي وهتطلع معاكي بالشكل ده. هسيبها ترتاح نص ساعة كمان. ولو هتولعي بقى الفرن كده وتطفيه، يعني تسخنيه وتطفيه، وتحطي بقى كل القرص اللي انت عملتيها، تسيبيها تخمر كده نص ساعة كمان، هتخلي معاكي القرص هشة ولذيذة جدا. هنا بقى بعد كده ولعت الفرن من تحت، وابتديت ادخل اول صاج معايا. شايفين ما شاء الله بتعلى ازاي. وبعد كده هبتدي ان انا اولع بقى عليها الشواية، وهتطلع معايا بالجمال ده كله. شايفين شوية قرص بقى من الاخر، حلوة جدا، والريحة كده قلبت البيت، واليانسون بقى مخلي طعمها في حتة تانية، ولو في شوية شمر كمان هيديها نفس رهيب. يلا جربوها وفرحي الأولاد بشوية البيض الملون ده، بجد هيعجبهم جدا.